السلام عليكم ومرحبا بكم أحبائي في كل مكان. إن شاء الله تكونوا جميعا بألف خير. اليوم إن شاء الله ضمن وصفاتي كنقترح لكم وكنقدم لكم الطاجين ديال بوزروك أو بلح البحر على طريقتي اللي كيجي صراحة لذيذ بزاف. نتمنى تجربوه ونتمنى إن يعجبكم. بلا ما نطولش عليكم نخليكم مع الوصفة. بالنسبة للمكونات غادي يجيو بنفس الوقت مع الطريقة. غادي ناخذ الطاجين ديالنا، غادي نوضعوا فيه الطماطم. عندنا واحد 2 مطيشات محكوكين كنوضعوهم في الطاجين ديالنا، وغنضيفو عليهم واحد البصلة متوسطة الحجم محكوكة. غنضيفو كذلك زيت الزيتون، وغادي نشحر الكل مزيان. بالنسبة للتوابل غادي نحتاج واحد ملعقة صغيرة ديال الكركم، كذلك واحد ملعقة ديال التحميرة أو الفلفل الأحمر، كذلك واحد ملعقة ديال الإبزار أو الفلفل الأسود، وعندنا كذلك واحد راس ملعقة ديال الزنجبيل سكنجبير، وغنضيفو كذلك الملحة، والملحة كتبقى حسب الذوق. غادي نشحرو الكل، غادي نخلطو الكل وغادي نشحرو الكل مزيان. من بعد ما كتشحر لينا الطماطيشه ديالنا مع البصله مزيان مع التوابل كذلك، غادي نضيفو عندنا بوزروك يعني منقي. الكل كيعرف كنظن الطريقه ديال الغسيل ديال البوزروك او بلح البحر، يعني كنقيوه مزيان، كنزولو ليه يعني داك الريوس اللي كيكونوا شادين يعني الرمله. غادي نحكو عليه واحد عندنا واحد 2 دروس ديال الثومه، غنضيفوهم على البوزروك ديالنا او كما قلت لكم بلح البحر. غنضيفو كذلك الربيع اللي بين القزبور والمعدنوس، وغادي نخلطو الكل مزيان حتى تنسجم لينا بوزروك مع الصلصه ديال المطيشه اللي شحرناها في الاول. كنخلطو مزيان. بعد ما كنخلطو الكل مزيان غنضيفو كذلك اللفت، يعني هذه اضافه ديالي، ممكن انكم يعني تستغنيو عليها، ولكن صدقوني كيجي بوزروك باللفت رائع، يعني خصوصا اذا كان اللفت طري. انا كان عندي طري وحبيت انني نستعملو، وكان صراحه يعني جا لذيذ مع بوزروك. نتمنى انكم تجربوها باللفت. ممكن انكم ايضا ديروا خيزو او الجزر، ولكن اللفت كيجي افضل، خصوصا كما قلت لكم اذا كان طري. غادي نخلطوا الكل مزيان وغادي نخليوه حتى كيتشحر الكل مزيان. من بعد ما كيتشحر الكل كيف كتلاحظوا يعني ضروري تشحر الكل مزيان، يعني كل ما كتشحر يعني كتشحر العناصر كل ما كيجي ألذ. غادي نخليوه تقريبا واحد المده ديال ربع ساعه، يعني بعد يعني اولا كنضيفوا المصير كذلك واحد المزوده حاره، وكنخليو الكل كما قلت لكم واحد المده ديال ربع ساعه. يعني بوزروك ما كياخذش له وقت بزاف، يعني بسرعه راه كيطيب. غادي نخليوه تقريبا كما قلت لكم ربع ساعه، وان شاء الله غنتلاقاو بعد ذلك في الشكل النهائي. هذا هو الشكل النهائي ديال الطاجين ديالنا. صراحه كيجي رائع، شهوه منه. نتمنى تجربوه بهذه الطريقه، صراحه كيجي لذيذ بزاف بزاف. نتمنى تنال الوصفه ديال اليوم اعجابكم، ودائما كنتمنى ما تبخلوش عليا بتشجيعاتكم. اشتركوا في القناه اللي مازال ما اشتركش، كذلك فعلوا الجرس باش دائما توصلوا بجديد وصفاتي.